طبعا واخيرا نزل العقرب. لا يا الله، استغفر الله. تعالوا اعلمكم شلون نجيبه، لان هواي يكتبون بالتعليقات: عزوز شلون نجيبه، شلون نجيبه؟ اخوان، اليوم يلا نزل، تمام، راح اعلمكم شلون نجيبه. تصعدون بوابة عشتار، بالفيديو ذاك السابق علمتكم شلون تصعدوا لها. تجون للصندوق تفتحونه، تمام. طبعا دخلت وياي صديق، هذا ابن الفاهي خذاها، راح يذبها الاخوان. شوفوا البوق، يعطونكم بوق، تمام، هذا البوق، تمام. راح اعلمكم المكان الثاني وين. المكان الثاني ب school، تقتلون هاي النبتة، تمام، تجون لهذا الصندوق تفتحونه، تلقون هنا هم بوق. هاي مكانين، تمام، بس مو كلهن مضمونات، كل ساعة بمكان، كل ساعة بنبتة، تمام. طبعا هنا تقدر تقتل الاشخاص، بس ما انصحكم تواجهون بيه، تمام. تدرون بي انا ما اكذب، ما انصحكم تواجهون بيه ابد اخوان، قوة يقتل، بس بالسيارات لا يفيد. هسه شوف اخوان، بنشر للسيارة بساعة. طبعا هنا هسه راح ابوش اخوان، بساع كتلوني، يعني لا تواجهون بيه ابد، ما يفيدكم اخوان. شوفوا story ناشر بيه شغله. احبكم بالعباس، bye.